السلام عليكم اساتذه المستقبل. ان شاء الله اليوم نديرو جدادة ديال الرياضيات وفق المنهج الموقع. اذا المراحل: الانشطه التعليميه، الانشطه التعلميه، وصيغه العمل. عندنا المراحل كيكونوا 4 مراحل في الرياضيات. اذا المرحله الاولى هي مرحله انشطه البناء. انشطه البناء، اذا نهبط نوريكم انشطه البناء. هذه هي المرحله الاولى في جدادة الرياضيات وفق المنهج الجديد. أنشطة البناء. أنشطة البناء، أول حاجة كندير حساب ديني، عملية حسابية، يعني كنحاول نمهد التلاميذ. إذا التلاميذ: أنشطة تعليمية، عمليات حسابية. أنشطة تعلمية: يجيبون. إذا التلاميذ يجيبون. عندنا أنشطة تعليمية، عندنا الوضعية الديداكتيكية. هنا الوضعية الديداكتيكية: يقرأ المعلم الوضعية ويشرحها ويعطي المتعلمين التعليمات لإنجاز الوضعية. إذا كيكون عبارة عن مسألة. إذا التلاميذ ينصتون إلى المعلم ويتابعون. هنا مرحلة التعاقد الديداكتيكي، هنا الأستاذ تيدير واحد العقد ما بينه وما بين التلاميذ. تحديد شكل العمل، إذا واش مجموعة أو لا فردي، ثم المدة إنجاز العمل. وإلا يخدموا في مجموعات، إذا كيعطيو واحد المقرر للمجموعة وهو اللي كيعطيك الأجوبة مع إعطاء كل المجموعة الوسائل التعليمية اللازمة. إذا التلاميذ ينقسم تلاميذ إلى مجموعات، يقرر مكلف بالمجموعة. إذا هذه هي مرحلة التعاقد. إذا عندنا المرحلة الثانية هي مرحلة الفعل، يعني بعد ما التلاميذ ينقسموا إلى مجموعات وعطاو مكلف بالمجموعة، إذا كيجي مرحلة الفعل. مرحلة الفعل: يأمر المتعلمين بإنجاز المطلوب، كل واحد بمفرده داخل المجموعة، وتضيف مكتسبات السابقة. إذا هنا واخا كيخدموا في مجموعات، كل فرد كيخدم لوحده، يعني لراسو كيخدم وكيجاوب على الأسئلة اللي عنده في وسط المجموعة. إذا التلاميذ ينجزوا المتعلمين العمل. هنا المرحلة الثالثة اللي هي مرحلة الصياغة. هنا مرحلة الصياغة: الأستاذ يأمر المتعلمين بمشاركة جميع أعضاء كل فريق في مناقشة الوضعية وصياغة حل متفق عليه. إذا كل فرد كيناقش مع المجموعة ديالو، كيعطي واحد الحل متفق عليه. التلاميذ يقدم كل فرد من المجموعة على الحل المتوصل إليه ويتم مناقشته فيما بينهم. إذا هما كيناقشوا فيما بينهم كيعطيو واحد الحل. هذه مرحلة الصياغة. مرحلة التداول: هنا مرحلة التداول: الأستاذ يأمر المتعلمين بتقديم الحلول المتفق عليه من طرف مقرري المجموعة ومناقشة الحلول التي تم التوصل إليها. إذا هنا التلاميذ داك الحل اللي توصلوا إليه، مقرر المجموعة هو اللي كيعطينا جواب. يقدم المقررين الحلول التي تم التوصل إليها. عندنا المرحلة الخامسة اللي هي مؤسسة اللي هي صافي المرحلة الأخيرة: صياغة الحل النهائي وتحويل الحلول إلى الرموز الرياضية، لأن التلاميذ كيجاوبوا بلا رموز رياضية. دور التلميذ: مشاركة في صياغة الحل، يعني كيتعامل مع الأستاذ. دابا عندنا المرحلة هذه أنشطة البناء. هذه المرحلة الأولى من جدادة الرياضيات. المرحلة الأولى هذه كتكون في الحصة الأولى. عندنا الحصة الثانية اللي هي أنشطة التريض. أنشطة التريض: يقدم الأستاذ بعض الأنشطة يوظف فيها أهداف الدرس. إذا ملي كتحط الأنشطة كتحطهم على الأهداف اللي درتي في الأول، يعني كتخدم على الأهداف. نفس الأنشطة كتحطهم على الأهداف اللي غادي دير. التأكيد على استعمال المفهوم الجديد اللي درناه في أنشطة البناء. المفهوم الجديد: هنا إنجاز الأنشطة، وهنا عمل فردي. أنا عاود نرجع لصيغة العمل، نسيت ما قلتهاش لكم. صيغة العمل في الأول أنشطة البناء. إذا عندنا العمل في مجموعات. أول حاجة العمل في مجموعات. عندنا هنايا مرحلة الفعل، يعني كل واحد كيجاوب راسو فردي. مرحلة الصياغة يعني خلال المجموعة، يعني كل كيتناقشوا فيما بينهم، يعني جماعي. مرحلة التداول جماعي. مرحلة المأسسة كذلك جماعي. عندنا أنشطة التريض فردي. عندنا آخر مرحلة اللي هي قبل باقي حنا في أنشطة التريض، يعني الأستاذ كيعطي أنشطة يراقب المعلم إنجازات المتعلمين، كيدور عليهم وكيشوف شنو كيديروا شنو خصهم. بالنسبة للتلميذ يصحح بالنسبة للتلميذ ينجز العمل ديالو. يعني كتبناه في الأول: ينجز العمل.
بالنسبه يأمر المتعلمين بالتصحيح جماعيا، كينوضوا كيصحوا جماعيا على السبوره، يعني يصححون جماعيا. يأمر المتعلمين بالتصحيح فردي على دفاترهم، اذا كيعطيهم يصحوا في الدفاتر ديالهم، يصححون على دفاترهم. هنا جماعي في التصحيح جماعه، وفي الدفاتر فردي. هنا أنشطة التقويم. أن المرحلة الثالثة اللي هي أنشطة التقويم، يقدم الأستاذ تمارين تقويمية. التمارين التقويمية هما باش غنكتشفوا الصعوبات اللي عند المتعلمين من خلال داكشي درسناه في الحصص الأولين. هذه الحصة الثالثة. يأمر المتعلمين إيجاز تمارين للوقوف على صعوبات المتعلمين. إذا التلاميذ ينجزون. هنا العمل الفردي. هنا أنشطة الدعم. هنا دوك الصعوبات اللي لقيناهم في أنشطة التقويم، هنا غندعموهم، غادي نعطيهم حل، نعطيهم تمارين باش يفوتوا دوك الصعوبات اللي عندهم. يقدم الاستاذ تمارين داعمه حسب تعثرات المتعلمين. وبالنسبه للدور ديال التلميذ كيجاوب، العمل كيكون فردي. مراحل هي انشطه البناء، انشطه التريض، انشطه التقويم، وانشطه الدعم. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد الجداده، اسهل جداده تقريبا سهله، من الاول غادي تفهمها. اذا هنا انشطه البناء، هنا بناء مفهوم جديد. اذا هنا الدرس يلا غيتعرفوا عليه. بناء مفهوم جديد، الدرس غيتعرفوا على رموز رياضية جديدة. لنا أنشطة البناء، هادو هما المراحل اللي كيكونوا فيها 5 مراحل: تعاقد ديداكتيكي، الفعل، الصياغة، التداول، المأسسة. لنا حساب ديني، كيكون عملية حسابية كتعطيهم التلاميذ كتمهد بهم. وضعية كيكون مسألة غادي يكتشفوا فيها، كيكون فيها وضعيه، كيكون فيها المشكل غيحلوه، وهذاك المشكل هو البناء مفهوم جديد، هو مفهوم اللي غادي تفترقوا ليه غيتحول الى رموز رياضيه. نتمنى انه تفهموا هذه الجدادات تكون سهله لكم.